دابا ما تيبان لكمش الفيديو ياك؟ بارطاجي اكرون، بارطاجي اكرون. نتوما تقولوا لي البلايص اللي هادشي كنا مازال وصلنا له، وصلنا له صحيح. دونك غتحاولوا تقولوا لي لي غومارك اللي عندكم في هاد لابارتي هادي، لان مطالبين نساليو هاد لي غومارك على حساب هادي تصوبوا لنا نتوما لا موديليزاسيون الام سي دي ديال البروجي. مي هاد المره كل واحد الام سي دي ديالو، ما عنديوش ام سي دي واحد، يعني كل واحد عندي لا باز دوني ديالو وغيخدم عليها باش يعرف الامباكت ديالها على البروجي. يعني الا انتبهتيو هنايا ممكن ما كاينش غومارك في هاد لاطابل هادي. هاد لاطابل ما فيهاش شي غومارك. فهمتي نو غادي في سمية ولكن انت لي شون بحال دابا داير هنايا ساكس ديال الميدسان ايدونتيفيون سبيسياليتي ديالو، يعني ديك المعلومات اللي غيدير هما المعلومات اللي غيافيشي سواء في لي زوردونونس اللي غيدير ولا اللي غيافيشي في لابليكاسيون ولا شي حاجه. اما من غير ما هاد الميدسان اصلا ما غاتخدمش حتى شي بلاصه، فهمتيني؟ يعني ماشي حنا كنجيريو حنا كنهضرو على كابينه، وكابينه واخا يكون فيها جوج ديال الناس راه تيبغي كل واحد يكون عنده لا باز دوني ديالو سيباري على باز دوني ديال الاخر، يعني ما يبغيوش انهم بجوج بهم خدامين على ابليكاسيون مشتركه. يعني حتى ديك لي شون راه ما كاين دي شون ما يدخلش هو التليفون ديالو لا دخلو هنايا بمعنى انه غيافيشي في لوردونونس، هذا هو اللي يدخلو ادريس ديال الميدسان بمعنى هي ادريس ديال الكابيني زعما. ماشي يعني ماشي ديك المعلومات اللي غيافيشي سواء في لابليكاسيون ولا في لي زوردونونس ولا في لاباج داكوي ولا شي فين يافيشيو. دونك ماشي معلومات ديال الميدسان بمعنى ان الميدسان راه اونتيتي غنستعملوها في هاد لاباز دوني هادي، لان ما خصهاش يكون عندها ليزون مع حتى شي طابع داخل. دونك الحين هنا هانتوما هما داروهم كامل اوردونونس. دابا غنقبطو كل وحده نشوفو واش الشي ديالها هو الصحيح. اومبلويي، شنو هداك هاد اومبلويي هنا؟ فاش محتاجين اومبلويي، امبلويي برينون دو لومبلويي لادريس دو لومبلويي تليفون. يعني بحال الناس اللي كيساعدوه ولا شي حاجه بحال هكا، لا سكرتير زائد الناس اللي في لاكوي ومع الناس اللي كيساعدوه. واخا دونك ولكن هاد لومبلويي زعما شنو غيكون، شنو غيستافدو منه في لابليكاسيون؟
شنو غادي تستخدمنا في لابليكاسيون؟ إلا تكون نيميرو التليفون ديالهم. ولكن دابا هاداك الشيء ديال لاطابل امبلوي، دابا بحال اللي كتقول التليفون، زعما التليفون خصو يزاد تمايا. التليفون دابا ديجا امبلوي، واش هاد السيد هذا امبلوي، واش ملي غيدخل لابليكاسيون واش غيدخل اللوغين ديالو مود باس؟ يعني ما عنده لا لوغين. حتى الا كان غيدخل لواحد البلايص باس باش انه يجيري لي رونديفو ولا شي حاجه، لا خصو يدخل المعلومات ديالو، خصو يدخل المعلومات ديالو، ياك؟ يعني اللوغين والمود باس ديالو لابد، ولا الايميل والمود باس ديالو. والميدسان هنايا براسو، نفرضوا ان الميدسان حتى هو كيدخل ليسباس ديالو، ملي غيدخل ليسباس ديال الميدسان شي حاجه غيشوفها، دابا لي ستاتيستيك ولا شي حاجات، يعني غيشوفهم هو، ما غيشوفهمش الاخرين. دونك يعني ما كاين حتى لا ايميل، الايميل راه كاين، ولكن خصو مود باس باش يدخل. واخا ابليكاسيون بيرو راه خصها حتى هي مود باس، لان فيها دي دوني شويه كونفيدونسيال، يعني خصها لابد اللوغين مود باس ديالها. سينو اي واحد جا خدام بيسي ممكن يدخل لابليكاسيون ديريكتومون. وهو هاد امبلوي ما فيها باس، يعني بحال دابا الا كان غيحسب الميدسان المداخيل ديالو ولا يحسب شي حاجه، ما فيها باس. هاد لي زومبلوي اللي عنده يدخل حتى لي سالير ديالهم، يدخل فهمتيني، الا كان محتاج هو امبلوي بهاد الطريقه هادي، يدخل حتى شي معلومات اللي يخلي يعطيه دي ستاتيستيك، ها هما لي شارج اللي كانوا عندي في الشهر، ها هما المداخيل اللي كانوا عندي هاد الشهر. وزعما ولي زوطخ شارج اللي عنده، يقدر يبريسيزي في شي طابلو وحده اخرى حتى لي شارج الاخرين اللي عندهم. طابلي زعما غير شي طابل اللي كتبين انهم شراو الحاجه الفلانيه، شراو البرودوي الفلاني، خاصو اللوكاسيون الفلانيه، داو الحاجه الفلانيه. دونك شي طابل هي لي زوبيراسيون اللي فين شنو هما لي شارج اللي خلص يكونوا كيتسجلوا. ديما لي زونتربريز كيسجلوا هاد لابارتي هادي. يعني الا كان عيبين لهم فوالا حتى اللي يقول له ها هو لي ريفوني ديالك في هاد الشهر هذا ديالك، ها هو خصو يكون عنده حتى لي شارج، يكون عارفهم شنو خلص في هاد الشهر. امبلوي المهم خصها تزاد شي حوايج، شي حوايج ما المهم ليميل و سكس لومبلوي. مي هاد لومبلوي هادي اللي هنايا يعني بحال اللي حنا لي زومبلوي ديال هاد لومبلوي، واش غيبقى افي، يعني ما عندوش لا دات فوقاش دخل، لا دات فوقاش سالا الخدمه، لا فوقاش، حيت ما يكونش عنده غير امبلوي واحد غيبدا يدخل امبلوي يبقى خدام به ديما، غيكون عنده بزاف. يعني وكل واحد خصو لا دات فوقاش بدا، ولا دات فوقاش سالا الخدمه ديالو، دات ديبي و دات دو فان ديال اللي دات دو فان ديالو ماشي ايطابلي، صافو دير ان السيد راه مازال كاين، ماشي راه. اما سينو ما عندوش باش يعرف شكون هما لي زومبلوي اللي كاينين دابا، حيت السيد يقد يكون جا على شي واحد ومازال وديك الواحد راه نفرضوا حنا دابا هادي ابليكاسيون زعما بيرو، يعني ما فيهاش المشكل. ولكن واخا هكاك خصهم لا دات دو فان، لا دات فوقاش بدا الخدمه، ولا دات فوقاش سالا. وديك القضيه ديال الباسيون اللي كانت عندنا ما فيهاش الباسيون فوقاش سجلتيها، خصك لا دات ديال الانسكريبسيون ديالو، فوقاش هاد الباسيون اول مره جا عندك، خصها تسجل في طاب باسيون، ما كايناش تمايا في طاب باسيون، باش كتعرفوا واش هذا صافي 3 زون كيجي عندك، ولا عامين، ولا عاد جا عندك المره الاولى ولا. دونك لا دات ديال الانسكريبسيون ديالو فوقاش سجلتيه خصها تكون اوتوماتيكمون، خصها تسجل، وخصها تكون عندها الشون في لاباز دوني ديالها. دونك هذيك رونديفو شنو قلنا، خصها يكون فيها المعلومات على سميتو، على لا دات ديال الرونديفو، على لور ديالو، على لا ديوري ديالو، ولا ما بغاش يبريسيزي لشي وحدين عايدين انهم رونديفو ماردي ماتان ولا شي حاجه بحال هكا.
وتا ديك الرونديفو واش راه السيد زعما كيفاش كان في هاد الرونديفو ديالو، واش راه ريسبكتا لور ولا ما ريسبكتاش لور، ولا ما جاش ولا جا اون روطار، ولا كيفاش خصها تقيد. وداك شنو هو الهدف من ديك لا طابل فيزيت؟ مم. مم. الفيزيت نورمالمون يزيد، لان دابا رونديفو، لي رونديفو لي رونديفو اللي السيد غيكونوا ليطا ديالهم انه راه السيد حضر، راه غيكون عنده واحد لوردونونس، وهاديك لوردونونس غيكون فيها شنو فيها؟ غيكون عندها المسائل ديال كيما الوقع، هي الوقع ديال الاوردونونس اللي كتكون شنو فيها؟ فيها لا ليست ديال لي تريتمون، اللي عند لا ليست ديال لي تريتمون غتكون لا دات ديالها. دونك اوردونونس فيها ليست ديال لي تريتمون، يعني نورمالمون في لا طابل تريتمون شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي ليدونتيفيون ديال لوردونونس باش نعرف هذيك التريتمون تبعاش من اوردونونس، تريتمون تبعاش من اوردونونس، يعني اوردونونس غتكون لي مع من مع رونديفو، يعني داك الرونديفو هذاك، ولا حتى لا مشينا قلنا ليناها مع فيزيت ما هي غتعذبنا في الديفلوبمون. اوردونونس تكون لي نيشان مع رونديفو، هذاك الرونديفو اللي دار الكليون فلاني، الرونديفو اللي دار الكليون فلاني راه دار واحد، شنو نحاول نجي شي عطيل